الدكتور عصام الخواجة أستاذ الطب النفسي بالولايات المتحدة الأمريكية، وهو مصري، بيتكلم عن الغضب والإنسان الغاضب. بيقول في أمريكا في تعبير مشهور جدا اسمه شورت فيوز، أي سلك قصير، وبيقال عن الشخص اللي بيغضب بسرعة وينفجر لأتفه الأسباب. بيقول هو بيساوي تقريبا في العامية المصرية اللي يقول لك ده خلقه ضيق. بيقول ان نصف المرضى عنده من هذا النوع اللي لا يتسامح كثيرا وبيغضب لأتفه الأسباب. هو بيتكلم عن تجربته الشخصية، بيقول أنا نفسي كنت من أبطال شورت فيوز اللي هو السلك القصير أو الخلق الضيق، لأن أنا كنت في مصر كان في زحام وضغوط والتزامات. وقال إن هو لا ينسى موقف أبدا وقع له في أول سنواته بأمريكا لما هاجر من طنطا إلى أمريكا، وكان بيدرس. هو أصلا كان متخرج وكان بقى دكتور وبيدرس مع باقي الدكاترة في الجامعة. بيقول في 95 كان له أستاذ في التحليل النفسي بيحكي عن امرأة في سن ال60 كان لها مشاكل مع الرجال. أيوة، يعني عندها 60 سنة وبتشكو من الرجال. فهو بيقول أنا في داخلي يعني قلت الست دي عندها 60 سنة ومراش إلا الرجالة. السن ده فيه حاجات كتيرة جدا بالنسبة ليها أهم من الرجالة يعني. وقال كده كتكنيلة يولية. أيوة، كتكنيلة يولية. هو ما نطقهاش بس ناقش الأستاذ، والأستاذ بص له كده بهدوء قال له أنت غضبان ليه؟ أنت زعلان منها ليه؟ ففعلا أنا بقيت أفكر، طب أنا فعلا ليه زعلان؟ أو ليه غضبت من هذه السيدة؟ هو بيقول إنه أدرك إن الغضب المزمن بيعود إلى أمرين. الأمر الأولاني وهو فقدان القدرة على التعاطف، إن أنت ترى نفسك دايما الأذكى أو الأصح وتحاولش تفهم ظروف الآخرين. والسبب الثاني غياب الإحساس بالأمان، إن أنت يعني ما عندكش إحساس بالأمان. الغريب إن الرسول صلى الله عليه وسلم لما حد راح قال له أوصني قال لا تغضب. يعني دي حتى كمان من تعاليم النبي الكريم. هو بيقول إن الإنسان الواثق الآمن نفسيا ما بيغضبش. هو بيتأثر طبعا لكن ما يبقاش عنده دايما منفجر في الغضب. بيقول الغضب يعني مش حاجة كويسة، ولكن بيبقى خطر إذ لم تفهمه. هو بيقول دايما يعني في سؤال علمه كثيرا لما بيزعل يتذكر أستاذه لما قال له لماذا أنت غاضب يا عصام؟ تحياتي.